السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد ودرس جديد على قناة ليكونوميست ماروكان. من بعد ما شفنا الدروس اللي متعلقة بلي زافيت كوميرس، دونك دابا نشوفوا الدرس ديال لي زومبالاج. دونك الدرس ديال لي زومبالاج غادي نقسموه على دو بارتي. لا بارتي الاولى غادي نشوفوها لي تيب et l'acquisition et la consignation des emballages, ou la deuxième partie غادي نشوفوها فيها من بعد داك الساعة لا دي كونسينياسيون ولا سيسيون ديال لي زومبالاج. كما قلنا بالنسبه للبلون ديال الكور ديالنا ديال اليوم غادي يكون على ثلاثه ديال المحور الاول هما لي ديفيرون تيب ديال لومبالاج، و دوزيام شابيتر غادي يكونوا لي زوبيراسيون اللي متعلقين بلاكيزيسيون ديال لومبالاج، والشابيتر الثالث على لا كونسينياسيون ديال لي زومبالاج. قبل ما نشوفوا لي تيب لي ديفيرون تيب ديال لومبالاج نشوفوا ان ديفينيسيون ديال لومبالاج. بالنسبه للديفينيسيون ديالنا هي هذه: les emballages peuvent être représentés par tous les éléments destinés à conditionner des matières, des produits ou des marchandises. Elles peuvent être utilisées au sein de l'entreprise lors du cycle de production ou destinées à livrer des produits finis ou les marchandises aux clients. Donc les emballages يمكن تستعمل تقدر تمثل جميع العناصر ولا الحوايج اللي كتساعد انها تحافظ لنا على لي ماتير وعلى لي برودوي وعلى لي مارشانديز. يعني كتمكن ان لا كونسيرفاسيون، يعني باش نحافظوا على لي ماتير ولي برودوي ولي مارشانديز، بحيث انها كذلك كتمكن ال peuvent être utilisées، يعني ممكن نستعملوها في لونتربريز في لو سيكل، يعني في الدوره ديال لا برودكسيون، ولا ممكن تكون ديستيني باش اننا نليفريو لي برودوي فيني ولا لي مارشانديز لي كليون ديالنا، يعني نترونسبورتيو فيها في هاد لي زومبالاج، نترونسبورتيو السلعه اللي غادي نليفريو لي كليون ديالنا. دابا غادي نشوفوا لو تيب الاول ديال لومبالاج اللي هو ماتيريال دومبالاج. بحالاش دونك شنو هو هذا الماتيريال دومبالاج؟ il s'agit du matériel à usage exclusivement interne pour contenir ou conditionner les marchandises de l'entreprise. دونك هو واحد النوع ديال الماتيريال اللي كنستعملوه بالخصوص، يعني اكسكلوزيفمون ان انتيريور ديال لونتربريز، يعني كيتستعمل غير في داخل المقاوله، ما كيتستعملش برا، واللي كيساعد اننا نحافظوا ولا بور كونتونير او كونديسيوني هاد لي مارشانديز. اما كيساعدنا باش اننا نحتفظوا على لا مارشانديز، ولا انها تحتوي لنا هذاك السلعه. بحالاش الامثله ديال هاد الماتيريال هذا دومبالاج؟ بحال هاد لي كيوف، يعني اللي كيخزنوا فيه هنايا الحليب، يعني هو ريفريجيرونت. هنا عاوتاني هاد لي كونجيلاتور هادو اللي كيتستعملوا بزاف في لي هيبر مارشي وفي لي سوبر مارشي، يعني كيبريزونطيو فيها السلعه، كيتسمى هنا كونجيلاتور بريزونطوار فيتري، يعني كيبريزونطيو فيه السلعه وتيكون بالجاج. وهنا لي سيترن دو ستوكاج اي ترونسبور، هادو لي سيترن هادو بطبيعه الحال حتى هما كيخزنوا فيهم وكيستوكيو فيهم وكيترونسبورتيو بهم السلعه. دونك هذا هو الماتيريال ديال لومبالاج. كما قلنا هو غالبا ما كيتستعمل غير على الانترن دو لونتربريز. بالنسبه لليكزامبل الثاني ديال لي زومبالاج هو لومبالاج بيردو، غير من السميه ديالو راه باين. دونك il s'agit des emballages perdus non récupérables vendus à la clientèle avec la marchandise. دونك هو هاد لومبالاج هذا ما تيتريكوبيراش، كيمشي مع السلعه صافي ما تعاودش يرجع، دونك بحال جوطابل، دونك كيتباع مع لا كليونتيل مع السلعه، وحتى البري ديالو كيكون داخل في لوكو ديال والبري ديال لا مارشانديز. دونك نون ريكوبيرابل. بحال القراعي ديال الماء، بحال داك لي كانيت ديال المناضه، وداك اللي سميتو ديال الحليب وداكشي، والكرتون وهذا. دونك لومبالاج بيردي عطا الله موجود. بالنسبه للنوع الثالث هو لومبالاج ريكوبيرابل ايدونتيفيابل. علاش سميناه ريكوبيرابل ايدونتيفيابل؟ دونك il s'agit des emballages décernables unité par unité. دونك كيكون مرقم وتيكون معرف وحده بوحده، يعني كل وحده كيكون عندها ليدونتيفيكاسيون ديالها والتعريف ديالها. دونك فاسيل ا ديستينغي دون ليكيل sont livrés les produits et que les fournisseurs doivent récupérer ultérieurement. دونك هاد لو تيب ديال الماتيريال تيكون سهل باش اننا نتعرفوا علاش لان كيكون فيه النيميرو دو سيري، تيكون فيه السميه ديال لونتربريز ديال الفورنيسور، و سميتو كنليفريو فيه، ولكن الفورنيسور كيخصو يريكوبيريه من بعد، يعني كيليفري فيه السلعه وكيخصو يريكوبيريه يرجعو. دونك سو تيب دومبالاج اي تريتي كوم دي زيموبيليزاسيون. هنا من بعد غادي نشوفوا باش نشوفوا كيفاش غادي نقسموا ما بين هاد لي
تيب كاملين ديال لي زومبالاج. غادي نكلاسيو دو تيب. لو تيب اللي كنعتبروه بحال لي زوموبيليزاسيون اللي هو هذا الماتيريال دومبالاج وهذا لومبالاج ريكوبيرابل ايدونتيفيابل. وعاد غادي نشوفوا لومبالاج اللي كنعتبروه كوم شارج، هو هذا البيردو هو ليدونتيفيابل وداكشي. دونك هنا هاد لي زيكزامبل على لي زومبالاج ريكوبيرابل ايدونتيفيابل بحال لي كونتونير، لي طونو والبرامل. المثال الرابع لي زومبالاج هما هادو لي زومبالاج ريكوبيرابل نون ايدونتيفيابل. هذا العكس ديال المثال اللي شفنا دابا ديال لي زومبالاج ريكوبيرابل ايدونتيفيابل، هادو نون ايدونتيفيابل. Donc il s'agit des emballages récupérables mais on ne peut pas les distinguer، ما نقدروش نميزو بهم بحال دابا القراعي ولا الصنادق ولا هذا. دونك ما يمكنناش نفرقوا ما بيناتهم. علاش؟ لان ما عندهمش نيميرو دو سيري وما عندهمش شي ريفيرونس. Donc ils peuvent être conservés provisoirement par les clients contre une gage appelée consignation. يعني كيقدر يكون محتفظ به الكليون هي مؤقتا كونتر واحد لابارتي ديال الفلوس اللي غادي نشوفوها من بعد، هي لا كونسينياسيون. هي في الشابيتر الثالث اللي غادي نعرفوا شنو هي لا كونسينياسيون. دونك ليكزامبل على الماتيريال ريكوبيرابل نون ايدونتيفيابل بحال الصنادق، بحال لي باليت، بحال القراعي ديال المنادى، بحال القراعي ديال الغاز. النوع هذا كنعتبروه كوم اون شارج، العكس ديال لومبالاج ريكوبيرابل ايدونتيفيابل. هذا كنعتبروه كوم ايموبيليزاسيون، هو والماتيريال دومبالاج اللي شفنا في ليكزامبل الاول بحال السيترنات وبحال لي كوف، هادوك كنعتبروهم دي زيموبيليزاسيون كيتستعملوا اكسكلوزيفمون في الانتيريور ديال لونتربريز. هما والماتيريال او لومبالاج ريكوبيرابل ايدونتيفيابل كنعتبروهم دي زيموبيليزاسيون. البيردو ولومبالاج ريكوبيرابل نون ايدونتيفيابل هادوك كنعتبروهم اون شارج. بالنسبه لليكزامبل الاخر ديال لي زومبالاج هو لومبالاج ميكست. هذا لومبالاج ميكست هذا تيكون il s'agit des emballages non identifiables peuvent être destinés à être vendus ou récupérés. دونك هذا لومبالاج هذا يقدر يتباع ويقدر يكون بيردو. دونك لي دو بحال البواده، بحال هاد لي كيس هادو اون بوا، دونك يقدروا يكونوا بيردو يعني ما تيرجعوش في خطره، وكيقدروا يكونوا ريكوبيرابل بارفوا. دونك هذاك الشيء باش سميناهم دي زومبالاج ميكست. دابا غادي ندوزو للشابيتر الثاني. الشابيتر الثاني اللي قلنا هو لاكيزيسيون ديال لومبالاج، يعني لي زوبيراسيون لونجسترومون ديال لي زوبيراسيون ديال لاكيزيسيون دومبالاج. كوم التيتر الاول غادي نشوفوا لي زوبيراسيون اللي متعلقه بلاكيزيسيون دومبالاج فيكس دون لونتربريز. هذا هما اللي شفناه، هو اللي شفنا ليكزامبل الاول ديال الماتيريال دومبالاج او ايدونتيفيابل، هما اللي قلنا قبيله لومبالاج ريكوبيرابل ايدونتيفيابل. دونك هاد الجوج هادو قلنا كنسميوهم دي زيموبيليزاسيون. دونك هنا نشوفوا لا كونطابيليزاسيون ديال هاد لو تيب الاول في الماتيريال دومبالاج. دونك كما قلنا هنا في ليكزامبل، هنايا بدينا بلي زاشان كما قلنا هنايا لي زاشا دومبالاج دو سيت اسبيس، يعني هذا النوع هذا من لي زومبالاج قلنا تيمثل دي زيموبيليزاسيون بور لونتربريز. كما قلنا الماتيريال دومبالاج او لومبالاج ريكوبيرابل ايدونتيفيابل. دونك ليكزامبل ديالنا هو هذا لو دوسي 96 entreprise احلام a acheté 3 citernes pour le stockage et la livraison de ces produits finis. Donc le produit le prix hors taxe هو هذا 247200 تبيع 20% 49400. donc total à payer par chèque bancaire هو 296640. donc comme opération بالنسبه للاشتور شنو هو امبالاج ريكوبيرابل ايدونتيفيابل. ها انتم شفتوا 2333 البوست 233 هو الانستالاسيون تكنيك ماتيريال اي اوتياج. بالنسبه ل 233 هي امبالاج ريكوبيرابل ايدونتيفيابل، وبطبيعه الحال ايتا تي في ريكوبيرابل على هذه لان دي زيموبيليزاسيون كما قلنا من قبل. و لو كونت و كريديتنا لو كونت بنك لان الفلوس خرجت من لا بنك. بالنسبه ليكزامبل الثاني ديال لاكيزيسيون ديال لومبالاج هو هذا، يعني لاكيزيسيون دومبالاج نون ايدونتيفيابل. ملي تنقولوا نون ايدونتيفيابل يقدر يكون بيردو، يقدر يكون ريكوبيرابل، ولكن نون ايدونتيفيابل دونك ديستيني بور كونسينياسيون. هذا موجه باش انه يقدر يرجع. ملي تنقولوا بور كونسينياسيون صافي دير غير ا تيتر دو غارونتي عند الكليون اون اتوندون يريكوبيريه الفورنيسور. بالنسبه ليكزامبل ديال هذا الدوزيام تيب هو هذا بالنسبه للفاكتور ديالنا هي هذه. دونك عندنا 1000 كيس اون بلاستيك، يعني شرا 1000 كيس، يعني الكليون شرا 1000 كيس اون بلاستيك ب 45000. لا غوميز عنده 5%. نيت كوميرسيال هي 42750. عنده التبيه ديال 20% هي 8550. نيت باي بار شيك بونكير 51300. دونك بالنسبه للاشتور هنا ولا الكليون
كوم اوبيراسيون شنو كيدوز اشا دومبالاج دونك 6123 دونك سيت اون شارج بالنسبه لها عنده اشا دومبالاج بطبيعه الحال ايتا تي في ريكوبيرابل سور شارج و لا كونتر بارتي باش شرا هاد لومبالاج هي لا بنك. دابا بالنسبه لا فاكتور هي هذه النمره ديالها النمره 30 اكيزيسيون ديال 1000 كاس دونك كيسون بلاستيك صنادق. بالنسبه للفوندور شنو غادي يدوز كوم اوبيراسيون غادي يدوز فونت دو برودوي اكسيسوار ولا فونت دو برودوي او ماروك ويجي يدير ايتا تي في فاكتوري ولا كونتر بارتي فين دخلت له الفلوس يديبيتي لا بنك. دونك هذه ليكريتور عند الفورنيسور. دابا غادي ندوزو للشابيتر الثالث اللي هو لا كونسينياسيون دي زومبالاج. ملي تسمع كونسينياسيون دي زومبالاج سافو دير راه بعنا لا مارشانديز و لومبالاج كنتسناو لا ريستيتيوشن ديالو سافو دير بعناها وعطيناه للكليون كونتر اون بارتي ديال الفلوس اون اتوندون لا ريستيتيوشن ديال هذاك لومبالاج وردوا له الفلوس ديالو. ملي كتسمع كونسينياسيون بحال الا راه غير سلف بحال الا عطينا له السلعه ولكن ليفرينا له السلعه وليفرينا له في لومبالاج ديالنا اون اتوندون ريكوبيري. هذه كتسمى هاد لوبيراسيون اللي كتسمى كونسينياسيون. غادي نشوفوا هاد ليكزامبل هذا بالنسبه لهنايا لي زومبالاج ايدونتيفيابل او نو يعني سواء ايدونتيفيابل ولا لا. الا كنقولوا ايدونتيفيابل راه ايموبيليزاسيون كانت نون ايدونتيفيابل راه اون شارج font très souvent l'objet de consignation au client. يعني كتكون objet ديال consignation au client. l'opération est généralement analysée comme un prêt يعني كنحلوها كانها واحد السلف assorti d'une garantie يعني عطيناها سلفناها له contre une garantie. le prêteur reste donc propriétaire de ces emballages يعني الفورنيسور ولا لو prêteur كيبقى هو المالك ديال داك لي زومبالاج. le prêt de consignation facturé au client n'est pas سوميز على تيفيا. دونك داك الثمن ديال داك الكونسينياسيون ولا ديال داك لا غارونتي باش لي فاكتور اللي درنا في لا فاكتور عليه كوم غارونتي بالنسبه لداك لومبالاج ما كنحسبوش عليها التيفيا كنحسبوا التيفيا غير على لا مارشانديز. دونك ليكزامبل هنا غيبين لنا هادشي لو 296 لا فاكتور نيميرو 121 لا مارشانديز هي 13400 التيفيا على هاد لا مارشانديز هي 2680 لومبالاج اريستيتوي اللي غادي نتسناوه نرجعوه في لو 36 1428 دونك ما كالكوليناش عليها التيفيا. دونك التوتال ابي هنايا هو لو 15 التوتال ابي حتى لو 15 96 ديال 17508 دونك غادي يكون اكريدي. بالنسبه لليكريتور كونطابل دونك بالنسبه للفوندور شي لو فوندور هنا شنو غادي ندوزو كوم اكريتور كونطابل بطبيعه الحال هو باع لا مارشانديز دونك غادي نديبيتوه انكريديتوه هنا لو كونط فوند دو مارشانديز ب 13400 نكريديتو ايتا تيفيا فاكتوري ب 2680 و بويسكو كريدي دونك غادي نديرو كليون بويسكو كريدي غادي لا كونتر بارتي غتكون هي كليون. ولكن بالنسبه للومبالاج هنا شنو غنحسبوه غنحسبوه كليون ديت سور امبالاج اي ماتيريال كونسيني. دونك هنا بحال الكليون هو اللي كيسالنا الفلوس علاش حيت خدينا له هاد الفلوس هاد 1428 غير كوم غارونتي على ما ردنا لومبالاج ديالنا. دونك هنا كتعتبر بحال الا حنا بحال الكليون هنا كيسالنا هاد 1428 هذاك الشيء باش كريديتيناها هنا في هاد لو كونط كليون 4425. دابا بالنسبه للاشتور كوم اوبيراسيون بالنسبه له عنده شنو غنديروا في لونجسترومون دونك بويسكو هو دار لاشا دونك كنديبيتيو اشا دو مارشانديز 6111 ب 13400 ايتا تي في ريكوبيرابل على هذيك لا مارشانديز هي 2680 و بيسكو لومبالاج هو خلى اون غارونتي عند الفورنيسور كنقيدو هنا فورنيسور كريون سور امبالاج اي ماتيريال ا روندر بحال الا هو كيسال الفورنيسور واحد هذاك 1428 اون اتوندون يروندي هذاك الماتيريال ويرجعو الفورنيسور ديالو. وطبيعه الحال في الكونتر بارتي غادي تكون هي فورنيسور ب 17508. حتى لهنا سالينا لا بروميير بارتي في لو كور ديالنا ديال لومبالاج. دونك في لا بروشين سيونس ان شاء الله غادي نشوفوا كما قلنا في الديبي لا دي كونسينياسيون الى سيسيون ديال لومبالاج. ما تنساوش تدعموا القناه والى الدرس المقبل ان شاء الله والسلام عليكم.